gentlemen, with Bio, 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 Biona. بلدو عنده فيستا صفرا. يخسر المليون بالسهرة يصبح. يقرط في القدرة مسكين ناس ملاح. في مخه بدون زبل. نيفو طالع ما ينزل. بديك حاب يترجل يحقر الناس ملاح. حبس ما تبوجيش. خناس القد الهبال. اقعد ما تصافيش. يطلع لك ال moral بعاد. ناس ملاح c'était. طواير sans pitié. تبع ولا quitter. مع مرض mental. يمشوا بتريسيتي. ايه يا خشوصة يا بعزيزة. حبس ما تبوجيش. خناس القد الهبال. اقعد ما تصافيش. يطلع لك ال moral بعاد. بيو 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 بيونا. آي يا بلا prise يا معلم. ناس ملاح c'était. اليوم نحكي لكم حكاية على واحد البنيتة واسمها ساندريون، هي ساندريلا. يماها ماتت مسكينة وباباها عاود الزواج، وعاود الزواج مع من؟ مع واحد النقروزة، واحد العجوزة قبيحة وعندها زوج بنات. تاني هذوك زوج بنات يغيروا من الساندريلا. والساندريلا مسكينة واش دايرينها؟ دايرينها بونيشة. ايه اللي عنده الزهر عنده زهر. انا محقرني ملي ماتت يما، غير انا اللي نخدم الشغل، غير انا البونيشه تاعهم. تقولي ماشي اختهم، بصح يغيروا مني ويحقروا فيا. بصح معليش. بيوندريون. بيوندريون. هاني وش بيك ثقيلة هكذا؟ هيا قفزي شوية. يا ودي يدي في النشاف، يدي في المكنسة، ومن صباح راني ناستيكي. وشنو يدك في النشاف وفي المكنسة؟ عيات. يلا روحي كملي تشوفي شغلك، بداي تحطي لنا الفطور هذه وحده، و deuxièmement روحي تمسحي الغبار parce que تجي ما تلقى الدنيا ماشي مخدومة اليوم تفرش. يلا. حقارين مزعوقات، خاطر انا شاب عليهم وانا هي المازوزيه، يغيروا مني ويحقروا فيا. بصح ان شاء الله يجي نهارهم. كاميليا كملتي؟ نجي نشوف. شتي ال point شحال شباب؟ مازال شوية. من على 4 ايام نكون كملتو. ان شاء الله. خموس وجبرين على بناتي، استر الله عليكم عجاب الله. مساء الخير ماما. يا اهل المدينة، يا اهل القرية، الملك راح يعرضكم اليوم للحفله تعبلوه الامير حسنات. ماذا بكم كبير وصغير وعجوزه كما راكم الكل راهم معروضين. يا اهل القرية، يا اهل المدينة، الملك اليوم راهو راح يحتفل بعيد ميلاد تاع حسنات. شحال وانا نستنى فيها يا ربي. هيا نروحو نشوفو، هيا نروحو نشوفو. يا ربي لو كان يدوني معاهم، شحال نحب العراس يا ربي ويدوني معاهم. يا كاميليا كيفاش حتمشطي شعرك؟ انا ما تهمنيش المشطه، تهمني اللبسه. سمعي سمعي، البسي هذيك الروبه اللي لبستي هذيك المرة في العرس، هذيك الخوخي زادت عليك النص. نقول لك كيفاش نمشط لك هكذا. لا لا ولا خلي لها شعرها متلوق كي البرنوس يطيح على كتافها، اللي يشوفوه يشهاه. وانا يما انت الهضرة عليك. انت الزين الكامل، انت واحد ما يكسبك. هيا وراهي هذيك بياندغيا بياندغيا. هاني هاني. هاني هاني ماما. وين كنتي؟ كنت نقي. ياه نروح معاكم ماما. ايه تروحي معانا، ايه هكذا قالوا. روحي جيبي الروبات للياتك. ولا يا ماما خليني نروح مع خواتاتي. يما قالت لك حبت تجي معانا، كي تسمعي. راني نسمع. شفتي روحك ولا ما شفتيش روحك؟ انتيا تجي معانا للحفله jamais. وزيد ما عندكش اللبسه. يا ماما ان شاء الله تعيشي، ان شاء الله تعيشي، خليني نروح. روحي روحي شوفي شغلك غاولي. يا ماما ولا غير نقي مليح الدار، ولا غير نقولوا نقي. على التنقية، روحي قلنا شوفي شغلك ليك غاولي. وانا نقعد غير نعس الدار، غير نعس الدار. ايه نخليو الدار فارغة وهي تروح معانا، هادي اللي قالوا عليها مليح. اني صرت واش نلبس الحفلة، اني حابة نكون شابه كامل. والله يبارك. موس عليك، موس عليكم يا بناتي. وعلاه يا ربي، وعلاه انا ما نروحش؟ شحال نحب العراس غير هما، وعلاه انا مانيش خوتهم؟ علاه يحقروا فيا هكذا؟ يا ربي ونروح معاهم. يا ربي شحال نحب العراس. بيوندريون بيوندريون. بسم الله الرحمن الرحيم، منين دخلتي؟ وعلاش راكي تبكي؟ راني نبكي على خاطر هذيك النقروزه وهذوك الزوج الشاديات ما حبوش يدوني معاهم العرس، يغيروا مني وانا نموت على العراس والمداحات. ما تخميش انا نبعتك. بو كيفاش تبعتيني؟ شوفي شوفي حوايجي كاع مسخين ومقطعين. داكشي شغلي، بشرط تدخلي قبل المغرب. يا اخي قبل المغرب كنا هنا، تبعتيني. يما هذا حلم هذا. بصح ما عنديش فاش نروح وندير stop. الحفلة بعيدة. مازال تبعيني. داك الزين شحال الشباب. اوه انا راني النوم. يا وين طارت تاني؟ الله يديهم النهار العرس. يا اسمع انت pirate، عندك ال permis، boîte à pharmacie، ال créneau. هيا يلا وما تطولش بزاف. ما بقاش الوقت. العرس العرس بحينك. هيا الرا الرا قلنا. خليهم نهار المداحات. أمير قيس ومرتو. الوزير سيد أحمد. منين جيتي؟ اش قمتي؟ شحال الزاقل دا سيكوتينا. رقصة واحدة. انا جيت على جال مداحات يا ولدي. رقصة واحدة، رقصة واحدة. هايا وطني ها. شوف شوف شوف. شبيك خلف امك هكذا؟ حالة يا اخي. والله غير خسارة جناية انت. أنيسة زيدي لي رقصة، رقصة واحدة. المغرب لازم نروح. المغرب وين تروحي؟ لا لا نروح. أنيسة. دوك نروح نجيبها. أنيسة. نعم. أنيسة. دوك نجيبها. يما راح الحال عليا المغرب. يا يما داك الصامطة مورايا ما حبش يطلقني اياه. وين حسينة؟ وين رايحة؟ وين رايحة؟ يا حارس اجرب وجد الحصان الأمير، اجرب. هذا الصباط تاعها؟ وين راحت هذه؟ لازم تلقاوها لي، دبر راسك، لازم تلقاوها لي. وين راحت؟ الأميرة تاعي. نلقاوها سيد الأمير، هاو الصباط نتاعها. الأميرة تاعي وين راحت؟ لقاوها لي درك. نلقاها يا سيد الأمير. شفتي يا يما البارح عند الأمير حسن ناس ديك القعدة الله الله ودوك المداحات. بصح يا بنتي شفت، وشفت هذوك الخيرات اللي محطوطين، واش من حلاوة واش من مواكل. هي يا بنتي، وهذوك النساء اللي جايين دوك السوايغ على كل لون، منين جاهم داك الخير؟ هذاك واش شفتو؟ ما شفتوش هذيك الشابة الطويلة اللي دخلت مع الاخر تاع la soirée، كان ضربه كلش بالمجبود. يا اختي الامير حسن ما خلاهاش دقيقة، قاعد يتبع فيها كما نقول واش كان الليل. بصح هذيك الشابة. ايه يا بنتي، هي تمشي هو موراها، ما رضاتش عليه حتى تشوف فيه. يما نحط يدي في النار، كانت رافده كاش حرز ولا كاش كتبه تحتها. بركاي بركاي، الحروز والكتب خلاص ماناش فيهم. انتي قولي لي بك الغيرة هذا ما كان. لا لا يما كاميليا عندها الحق، ماشي غير الامير حسن اللي كان يتبع فيها. المداحات سكتوا والضياف كامل حلوا فمهم. انتي سكتي سكتي يا طيحت علينا البق يا اختي، غزلتني ما خزرش ما با فينا خزره. يا اصحاب البارود يا اصحاب البارود يا اصحاب البارود. يا طفله بلاد، لو كان ما خفتش نكذب نقول كانت معانا حاضره. سبحان الله. يرحم بابك يا يما، بقى همها. يا اهل القرية، يا اهل المدينة، الامير راهو جاي باش يدور على الديار كامل ونقيسوا الصباط على الاميرة، وكان نلقاو الصباط يجيو في رجلها راهو الصباط 44 43، وكان نلقاو قدها هذيك هي الزوجة تاعو اللي يديها. يا اهل القرية، يا اهل المدينة، يا اختي العزيزة راهو جاي. يا ربي وتجي قدي. ايه تخمي غير على روحك، حتى انا ماذا بيا تجي قدي. يا اصحاب البارود يا اصحاب البارود. هذيك هي الزوجة تاعو. هاكو شوفوا فيها طفله هبلت، لو كان ما كنتش نكذب نقول هي اللي كانت تما. هذيك هي الزوجة تاعو اللي يديها. يا اهل القرية، ديار كامل ويجوز هز الصباط يقيسوا راهو الصباط 43، واللي يجي قدها هذيك هي الزوجة تاعو اللي يديها. يا اهل المدينة، يا اهل القرية. كما قلت لكم سندريلا بحرت الفردة تاع الصباطة ديالها، والامير رفد الفردة تاع الصباطة ديالها ولا مسكين مغبون من دار لدار، من دشرة لدشرة، كاع البنات سيالهم هذيك الفردة، ما صاب حتى وحدة اللي تجيها حتى الحق للدار سندريلا. الأمير حسنة. الأمير حسناز، مرحبا بسيد الأمير، مرحبا جوز، تفضل الدار دارك يا سيد الأمير. هم بناتي شوف، ها شوف كي العذراء، تفضل. يلا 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 يلا، قيس قيس. هيا هاتي رجلك انتيا. هيا شوف شوف. هيا انتي، هيا قدمي هنا. لا لا، نحيت قاشر، ما كاينش trafic هنا. هيا. يلا نحيت يا قاشر. جبي هاتي رجلك. هيا قيس. سيد الامير، وانا الحاجة وش بيك هذا امير؟ ايه اقعد تشرب قهوة اتاي. مانيش قاعدين والو. مانيش قاعدين. والبنت هذه شكون؟ هذه بنت وحده مهبوله خدامه برك. واش قلنا؟ لازم نقيسوا البنات بكل تاع هذه المدينة. نعم. الكل. حاضر. يلا قيسنا. حاضر سيد الامير. راح يقيس. نعم سيد الامير. ماشي هي الامير. هي صح والله انت صعب. استنى استنى نهضر معك زوج كلمات. اميراتي اميراتي، معك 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 اميراتي اميراتي اميراتي، ما نقدرش انا نحوس عليك اميراتي. ياك صدني خلاص. تجي معايا للقصر. بوس يدي اميراتي. موتوا وتغزلوا يا الغيورات يا الشاديات، انا شابه فيكم. وين تسكنني الامير؟ راني ساكن في قصر، وزيد نبني لك قصر جميل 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 كبير اكثر من هذا. بصح عندكم citerne؟ كاينه citerne، كاينه. عنده citerne. تغزلي تغزلي اميرتي، جي معايا. داك الزين اميرتي. بصح اسمع، هادي وهادوك الزوج احكم عليهم perpétuité يضربوا النشاف والمكنسه، ياك؟ حاضر. هيا نفذ الامر. نعم. شري لهم النشاف والمكنسه. حاضر. هيا عمر. نعم. فوت انت. معايا اميرتي. نعم. معايا للقصر يا اميرتي، معايا للقصر. وهكذا اللي حسناس جا لعند بيوندريون وجاها الصباط 43 ساندريلا، وراحت في الكاليش مع الامير وجابوا بزاف بزاف دراري. اسمعي يا مرا، واش قاعدة تخرفي على الدراري هذا؟ كنت تخليهم يروحوا يرقدوا مش خير؟ غدوه يقراو. كاش نهار شفتي ساندريون تلبس 43؟ وانت يا اخي راك تشرك في فمك، عمرك ولا ضربوك ب 43؟ You go, ladies and gentlemen, with B.O. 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 now. الحب هذا الراس الحلو نجبد اللي يخربش له، نعرف هو واش يقول له. واش غنالو المداح هاد الوقت وما تقبلو، العباد كامل هبلو، مرة يبكوا مرة يشكوا ويبانوا ناس ملاح. حبس ما تبوجي.